السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت اليوم نشارك معكم هاد الرندة. منين كنطرز كيشيط لي هاد الخيط، ولكن انا ما خصنيش نربطو هنايا، لا نوريكم الطريقة باش انكم تخلصوا منه. دابا هذا سهل ليا، ولكن انا ما خصنيش نربطو غير هنا، مع المدة كيتحل. نوريكم كيفاش كنخشيو هنايا اللي كيبان لكم هنايا في هاد الجنبات هادو، كندفنوه بهاد الطريقة هادي. هذا بالنسبة للطراز، طرزت وسالي ليا الخيط، كندفنو بهاد الطريقة. هانتوما كما كتشوفوا قياس اللي بغيتو هكذا، وتنشد هنا ونجبد هكا، وغادي نقطع كما كتشوفوا. صافي نقطع على الجدر وما نخافش، كيبقى هاد الخدمة هادي درتها كنديرها في جميع الجلال، في جميع القفاطن، فالطريقه ناجحة 100%. واخا يتصبن واخا يتصلح واخا يتجبد مزيان كيبقى كما هو. هذه الخدمة ديال اسرار المعلمات ديال بصح، وما هذيك التربيطه اللي دارها زعما دار هنا وتبقى ما كتبقاش للاسف، مع التصبين ومع المصلوح خصوصا المصلوح كتطلق كتفنتش، كتعطي عيب هكا، كتموت عليها، كتبقى كما هي. تمنيت ان شاء الله تستافدوا من هاد الشيء اللي وريت لكم، والتشجيعات ديالكم الى كان الشرح مفهوم ان شاء الله. وشكرا على المتابعة ديالكم.